البارحة احنا يا سبحان الله الدنيا مقلوبة والعالم واقفة على قدم وساق. يا سبحان الله، اول قرار البارحة شلون قرار تازة؟ بسرعة صدر، بسرعة اجتمعوا، بسرعة صوتوا، لا نقطة نظام ولا اعتراض ولا تلاقوا من الزياق ولا تعاركوا. على من؟ على قانون التقاعد. واحنا هم اكو فقراء مصدقين، اي والله رحم الله والديهم من اجل الفقراء والمنكوبين، وحقك كتبوا لنفسهم نظام وقانون تقاعد افضل من ذاك اللي انتفضتوا عليه والغيتوا على اساسه، افضل منه. وسبحان الله، انت لاحظت البارحة بهذا قانون التصويت على القانون ايش كثر اكو مخالف وموالف، وش وقت اكو تيارات مختلفة، وشلون تصير مزايك اذا صار قرار لصالح الشعب ويتعطل. ميزانية اهم من هذا القرار، الميزانية ما توقعت وما راح تمشي وراح تتعثر وتطلع عليها نقطة نظام وتطلع عليها اشكاليات، لكن قانون التقاعد ما شاء الله مو هذا به الخدمة الجهادية. هاي موديل جديد. شنو الخدمة الجهادية؟ الخدمة الجهادية من كانوا بكندا وبالنمسا وبالسويد تحت التبريد، وكل واحد اذا ناته تقطر دم من التبريد والموز والتفاح، واحنا ناكل الطحين المخبوط بالنخاله، والنخال هذا ابو النوى، هذاك الخدمة الجهادية. واحنا تبين اولاد شو اسمه، مو اولاد الخايبة، ما عندنا خدمة جهادية.